شو نمط الصورة؟ لاعب. هل اللاعب يلي بالصورة بيلعب بالدوريات الخمسة الكبرى؟ لا. طيب هل اللاعب يلي بالصورة هو لاعب معتزل؟ لا. ما معتزل ولا بيلعب بالدوريات الخمسة الكبرى، بجوز عم يلعب بأمريكا أو. طيب هل اللاعب يلي بالصورة بيلعب بالدوري الأمريكي أو بالدوري السعودي؟ سؤالك ذكي، صح. يعني بيلعب هنيك. ايه. طيب خدي هالسؤال، هل اللاعب يلي بالصورة هو لاعب مهاجم؟ ايه. حلو. خياراتك. طيب أنا راح أعطيكي شو اللي عم فكر فيه. 4 مهاجمين، 2 بالدوري الأمريكي و2 بالدوري السعودي، بس أنا ما راح أختارهم كلهم مع بعضهم، بدي أحاول أحدد خياراتي واستفاد من الميزة. ميسي بإنتر ميامي، سواريز بإنتر ميامي، بوسكيتس بإنتر ميامي، وكمان الرابع جوردي ألبا. عم تستفاد من هالميزة كتير، صار لازم نصعبها عليك. هو من بيناتهم؟ لا. إيه شو الاستفادة اللي استفدت؟ طيب اتوقع هو الموضوع صار عندي واضح انه هو بالدوري السعودي بشكل اساسي. كريستيانو وبنزيما يعني هن ال top rated المهاجمين، انا بدي اجازف واعتبر انه هو واحد من هدول الاثنين. هل اللاعب يلي بالصورة من 5 سنين ونحن جايين، يعني من 2020 ونحن جايين، هل لعب مع ريال مدريد؟ ايه. طيب معناتها هل يلي بالصورة هو كريم بنزيما؟ صح. فلترتها صح. برافو.